بسوي الطير السمان. هنا حطيت 3 طير سمان، حطيت معه بهارات صحيحة، وبحط الحين عليه ملح وبسلقه كذا تقريبا 10 دقايق إلى 15 دقيقة بالكثير. بعد ما حطيت الملح راح أغطيه، أتركه زي ما قلت لكم إلى أن يستوي. هنا قطعت القرع. هذا القرع هندي، سبحان الله من داخل لونه كذا مايل للأصفر وللأبيض كذا، فبحطه مع الرز. بعد ما يستوي هذا السمان أطلعه أصفيه عن المرقة وأحط الرز عليه وأحط معه هذا القرع. هنا حطيت بهارات مشكلة، وحطيت كركم، وحطيت فلفل أسود، وحطيت نقطة زيت ونقطة موية، وحطيت اللي شايفين هذه الكمية فقط اللي من معجون الطماطم. هنا بعد ما طلعت العصافير، الطيور السمان، ما ادري الطيور الفري اللي هي اسمها، حطيت الرز وحطيت معاه القرع وزودت الموية وشفت الملح اذا ناقص وزي كذا، بحط عليها ملعقة زيت ونخليه على نار هادئة الى ان يستوي الرز. هنا الطيور ابي احط عليها التتبيلة اللي سويتها مشوين. هذه الطيور بعد ما حطيت عليها التتبيلة شايفين، حطيت مع ليمون، حطيت على قصدير. انا شغلت الفرن من شوي يعني على فوق وتحت، راح احطه بهذه الطريقة يعني على الشبكة، يعني بتكون بالنص وبس تتحمر من فوق ومن تحت. خلاص يكون العصافير جاهزين. ايوه نسيت اقول لكم حطيت هذه فوق عشان تستوي معه، هي باردة مو حارة. هنا بحبي هذا الزيت وعلشان اسوي بصل تحميص يعني للزينة. نقلب الين تكون يعني يتحمصون، يصير لونهم بني غامق وكذا يكون خالص يعني. احط عليهم رشة ملح عشان يذوب بسرعة. وهذا هو الطبق، ما شاء الله تبارك الله. وعلينا بالعافية. وأتمنى فيديو اليوم عجبكم، الطريقة عجبتكم وحبيتوه إن شاء الله. أشوفكم بالفيديو الجاي، وأحبكم بحجم السماء. ولا تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا وتفعلوا زر الجرس، وإلى اللقاء.